مفيش اختلاف إن عادل إمام من أعظم الممثلين في تاريخ السينما المصرية. الراجل لوحده موسوعة قدم 126 فيلم بأفكار متنوعة، بس الاختلاف دايما بيجي لما بتسأل كل واحد عن أحسن أفلام شافها للزعيم. بس الفيلم اللي هنتكلم عليه النهاردة هو الفيلم اللي أجمع عليه الناس كواحد من أفضل أفلام عادل إمام على الإطلاق. فاستعد لبدء رحلتنا في شرح وتحليل فيلم حتى لا يطير الدخان، الفيلم الاجتماعي السياسي الإنساني اللي كان بمثابة صرخة السينما المصرية ضد الفساد والطبقية، وقدم لنا حكاية مثيرة جدا شفنا فيها منظور مختلف للظلم والانتقام، وفتح عينينا على الكثير من التساؤلات. فتعالوا ناخد رحلة نفسية مهمة جدا نعرف من خلالها هل يولد الإنسان شريرا أم يصنعه المجتمع، وإزاي الأغنياء بيشوفوا الفقراء، وهل فعلا الفقر قادر على قتل إنسانيتك، وليه الدخان كان لازم يطير من البداية. فيلم حتى لا يطير الدخان كما لم تراه من قبل. أكشن. في سنة 1977 تم إصدار لأول مرة رواية حتى لا يطير الدخان للأديب إحسان عبد القدوس. الرواية اللي قرأها المخرج أحمد يحيى وعجبته وقرر إنه يحولها لفيلم، والفيلم كان هيبقى من إنتاج رياض العقاد، بس لأن القصة اترفضت من الرقابة اتهرب منها وساب حقوق الرواية لأحمد يحيى عشان يبقى ده أول فيلم من إنتاجه. لقيت الراجل بيكلمني في التليفون، قال لي تعالى لي انا في عرضك، انا مش عايز الفيلم ده. قال لي بقول لك ايه، هات غدا سأنتقم اللي انت ناوي تنتجه وخد حتى لا يطير الدخان. وفي الحلقة دي احنا مش هنركز على الرواية لأن أحداثها مختلفة جدا عن الفيلم، وده لأن المؤلف مصطفى محرم استوحى من الرواية شخصية فهمي عبد الهادي وبعض الشخصيات الأخرى، ولكن حطهم في إطار ومفهوم مختلف. وفي الآخر هبقول لكم يعني الفرق بين الشخصيات هنا وهناك. المهم إن المؤلف مصطفى محرم بيعرض سيناريو الفيلم على عادل إمام اللي فضل متردد لمدة سنة على تقديم الفيلم، وده لأنه في الفترة دي كان يعتبر مصنف كممثل كوميدي، والفيلم أصلاً كان درامي جاد. بس ما كانش يعرف إن موافقته على الفيلم ده هتكون سبب في تجلي موهبته وإبراز قدراته التمثيلية، وإن شخصية فهمي عبد الهادي هتكون بمثابة تأكيد على إنه ممثل شامل قادر على تقمص جميع الشخصيات. فهمي الشاب الريفي المتفوق في كلية حقوق، الفقير مادياً ولكن الغني بطموحه، لا يملك سوى ذكائه وعزة نفسه، لكن أحلامه البسيطة بتصطدم بالواقع المرير عشان يلاقي نفسه وسط ناس عايشة في بذخ بتحرق فلوسها في الهوا في سبيل إنه بيتحرق من قلة الفلوس، وفي لحظة انكساره بيلاقي نفسه لوحده ضد مجتمع فاسد أغلق بوجهه كل الأبواب عشان يغيب فهمي ويرجع، لكن بوجه جديد مسيطر عليه الانتقام مستغلاً نفس الأساليب اللي تم قهره بيها. فتعالوا نشوف إزاي يتحول الحق الباطل والضحية لمجرم، وعشان نعرف هل الشر فطرة أم شيء مكتسب. بنفتتح الفيلم بمشهد بيكبس فيه البوليس على غرزة وبيتم القبض على الناس اللي هناك واللي منهم بطل فيلمنا فهمي، وبعدها بينزل التتر وبنبدأ قصتنا. الافتتاحية كانت موفقة جدا وقدرت تثير انتباه المشاهد وتخليه عنده تساؤل هو ايه اللي هيحصل مع البطل وايه اصلا اللي جابه هنا، وده اللي بيتم الإجابة عليه لما بنشوف المشهد كامل في نص الفيلم. المهم بنبدأ قصتنا مع فهمي الشاب الريفي اللي بينتقل إلى القاهرة عشان يكمل تعليمه هناك، وبيدرس في كلية الحقوق، وبيعتمد على ال5 جنيه اللي بتبعتها له والدته كل شهر، نظير يعني شغلها في خدمة البيوت. نهاية الثانوية العامة ما تأكدش ظفر ياما، كلها 4 سنين إن شاء الله وأخلص جامعة وأبقى محامي قد الدنيا، هتفتخري بيا في الرايحة والجاية وهتبطلي خدمة في البيوت. زمايل فهمي في الكلية ما كانوش شاطرين زيه، وده لأنهم كده من الطبقة الغنية فعادي، إنما هو ما كانش قدامه خيار تاني غير النجاح. رؤوف نجح وأنت ومدحت توعتوا كما العادة، أنتوا لعبوا مع بعض أنا أحب ألعب لوحدي. وبالرغم إن هي شلته وفهمي بيحاول يبقى منهم، وده حتى يعني بيظهر في الجاكيت اللي هو لابسه اللي هو في الأساس واخده من رؤوف في محاولة يعني للتماهي معاهم، ولكنه من جواه مدرك تماما إنه مش شبههم وإن في منهم اللي بيحتقروا زي زميله مدحت. في حد يشرب الشاي بالطريقة دي؟ أنا حر. له حق، الراجل ناجح بدرجة لما نحلم مش نجيبها. وانا هعمل ايه بالنجاح والدرجات؟ خلي الكلام ده للناس اللي محتاجينه. عايز اقولك ان المشاهد الحوارية كانت مميزة في الفيلم، وده خصوصا لان الفيلم كان نازل في فترة بيبقى فيها انتقاد ذكي للمجتمع، والسينما
كان فيها حرية تعبير أكتر. كفايه عليك ابوك بيقلب ويديك. بابا يعني ليه ما كانش بيغرف ويديلك؟ عشان كان راجل شريف. طب ليه دايما بنشوف أمثلة للصراع الطبقي؟ يعني الشد والجذب اللي بيحصل بين الطبقة الغنية والطبقة الفقيرة. ده يرجع لحاجة اسمها التحيز الطبقي. تلاقي الطبقة الغنية مؤمنين بالسببية، يعني هو معاه فلوس أكتر عشان هو شخص أفضل واجتهد أكتر ومصدق في الكفاءة. يعني الفقير بيتاح له فرص أقل لأنه شخص أقل كفاءة وكمان شخص كسول، وبيكونوا مؤمنين إن الحياة عادلة، عكس الفقراء اللي بيشوفوا إن حظهم قليل. أصل على رأي زاد زازا، يعني لو كل ده فلوسكو اللي اتبقى للناس. فتلاقيه حاسس إنه ضحية وإن اللي فوق ما يعرفش يكمل المعاناة اليومية اللي بيعيشها اللي تحت. فده اللي بيخلق صراع بينهم، وبدوره بيولد حقد واحتكار. هل دي قاعدة ثابتة؟ لأ، هي مجرد نظرية. وحتى هنلاقي إن رؤوف مثلا في أحداث الفيلم بيتعامل بشكل كويس مع فهمي. المهم نرجع نكمل وبنتعرف أكتر على شخصية فهمي اللي بنلاقيه مش عارف يواكب موجة الغلاء اللي كانت موجودة في الفترة دي. ده لسه سعرها الصبح 160 قرش، ويمكن على المغربيه ان شاء الله توصل 3 جنيه. ممكن اتصور صوره جنبها للذكرى قبل ما تغلى. فهمي ذكي لدرجة إنه قادر يدي استشارة قانونية من قبل حتى ما يتخرج. حقيقه يا جدعان العلام يسعد صاحبه، بس مش في الزمان ده يا معلم. بنروح لثانية جارته اللي بتكون معجبة بيه، وأبوها وأمها ماتوا بسبب إن البيت وقع عليهم واترفضت من شغلها عشان المدير كان حاطط عينه عليها، عشان تشوف إن الفساد ليه تأثير مباشر وغير مباشر على حال الفقراء. من حبها لفهمي كانت بتحاول تساعده ماديا، ولكن عزة نفسه خلته يرفض بالرغم إنه حرفيا يعني كان معدم. ومع ذلك لما ثانية تعبت اتكفل بعلاجها ومرضاش ياخد منها فلوس. وهتعيشي ازاي بقية الشهر يا سي فهمي؟ يا ست ولا يهمك، احنا واخدين على الجوع. فهمي بيروح لبيت رؤوف عشان يذاكر معاه، لكن بيسيبه ويروح يحشش هو. وهنا بيحصل أول لقاء بين فهمي وخيرية أخت رؤوف. بس ركز كده مع نظرات فهمي للأكل اللي في الآخر معرفش يقاومه. حضرتك مستعجله؟ انت انسانه ظريفه جدا وحلوه. طب ما انا عارف. عموما يعني الخط بتاع علاقة فهمي وخيرية مكتوب بشكل حلو قوي، ومن الحاجات اللي احنا هنتعمق فيها كمان شوية. وعايزك تركز على خجل فهمي قدامها عشان بمرور الأحداث هيختفي. كل ما بقابلك ببقى عايز فلوس سلام؟ فلوس ايه؟ جاكيتة رؤوف لايقة عليك قوي. فهمي بيتبعت له جواب من والدته إنها مش هتقدر تبعت له فلوس تاني، وإنه لازم يعتمد على نفسه. وفي المشهد اللي بعده بيأكد لنا المخرج على التباين الكبير في الحالة المادية بين فهمي وأصدقائه. ابويا عايز يجيب لي عربيه داتسون بدل البي ام دبليو اللي كان وعدني بيها. فلوس مقصره معاه ولا ايه؟ ده بيجيب الفلوس من الهوا. فهمي يعني ساكت النهارده ما بتتكلمش. انت وجودك اكبر دليل على ان احنا عايشين في مجتمع فاسد. ولما بتضيق الدنيا على فهمي بتظهر عزة نفسه اللي ورثها من والدته، وبرضه مرضاش ياخد سلسلة ثانية الذهب ويبيعها. مش انا اللي عايش من فلوس واحده ست. تخيل يا ثانيه لما مستقبل بني ادم يروح علشان 5 جنيه لازم الاقي حل. ثانيه فاضل سنه واحده لازم اعديها باي طريقه. ولأن الفيلم مكتوب حلو، تفتكر ازاي شخصية زي فهمي بعزة نفسه هيطلب من صاحبه الغني انه يشوف له مكان يسكن فيه؟ اكيد بشكل غير مباشر. انا معجب جدا بذوقك، عشان كده عايزك تختار لي رصيف انام عليه يكون على مكتبي. انا عندي ليك رصيف 3 اوض، قصدي شقه 3 اوض. قصدك شقه الزمالك؟ لا يا عم انا كرامتي ما تسمعش. ده هو ده الحل الوحيد. فهمي بيروح يودع ثانية ويلم هدومه وينقل لشقة رؤوف اللي هتفتح عينه على عالم الحشيش، اقصد الفساد. وهقول لك يعني ايه دلوقتي. وتشد لك بقى نفسين وانت تحل كل مشاكلك. طب وبعد ما افوق هعمل ايه؟ اشد لك نفسين تاني وهلم جرة. وهي دي الحقيقة، فعلا الحشيش وسيلة هروب بتديك راحة مؤقتة ثم فجأة تختفي منك، ويرجع الشيء اللي كنت بتهرب منه يطاردك، بل كمان بتلاقي نفسك محمل بمخاطر نفسية أكتر من الأول. أنا حاسس إن أنا هتخنق. بتعمل إيه؟ قول، أنت عاوز تغير الدخان؟ أنا كنت بلحق نفسين كانوا هيقعوا في الشارع. اسم الفيلم حتى لا يطير الدخان، والدخان هنا بيرمز لأكتر من معنى. الدخان في حد ذاته بيرمز لوجود تحذير أو خطر لمشكلة قادمة، بجانب إن علمياً الدخان بيحتوي على مواد قابلة للاشتعال اللي لما مش بتلاقي كمية أكسجين كافية بتتحرق هي كمان. في نطاق الفيلم ممكن نشوف إن الدخان بيرمز لأكتر من معنى، منها مثلاً الغضب، يعني الشخص اللي تعرض لظلم
واتكبت وملقاش منفذ يتنفس هيتحرق هو كمان. ده لو احنا قررنا نشوفها من منظور شخصية فهمي، انما لو عكسناها وشوفناها من منظور اصدقائه هنلاقي انه ممكن يرمز للفساد اللي هم عايزين يكتموا عليه ويخلوا الناس اللي بره ما تعرفش عنه اي حاجة. ولو بصينا بشكل عام كمشاهدين هنلاقي انه ممكن يرمز للحق اللي مش عايزين ان هو يطير ويتبخر ويبقى سراب. ده تحليلي للاسم، انما صناع الفيلم نفسهم ما يعرفوش المعنى، هم خدوا الاسم من الرواية اللي كتبها إحسان عبد القدوس، فعشان كده أنا اديت لك أكتر من تفسير. طب إحنا نميل لأنهي تفسير منهم؟ ده الشيء اللي هنعرفه في الآخر لما نيجي نتكلم عن فرق الشخصيات بين الرواية والفيلم. وبس كده خلونا نرجع تاني نكمل أحداث الفيلم. بتوعتون دول تمنهم 40 جنيه، ده تمنهم 28 كيلو لحم. انا ما كنتش اعرف ان الدخان غالي بالشكل ده. فهمي بقى هو اللي بيظبط القعدة للشخصيات السياسية اللي بتيجي في الشقة، وبالرغم من كده ما بيشربش معاهم، وبيعرف منهم خبر مهم وراح بعدها يبلغ والد رؤوف عشان ياخد حلاوته. وانت جبت الخبر ده منين؟ من بق رفعت بيه اللي امبارح. ايوه انت كنت موجود بس كنت مسطول. وبرضه خيرية لسه مش شايفاه خالص وبتتعامل معاه بشكل مهين. تخدم خلاص هرفع حراسات. خليك انا بحبك. ده خبر هايل يجنن. حقيقي ما تستويش قد ايه انا هطير من الفرح. وانا كمان دافي. يعني انت كمان بتحبيني؟ اسكت يا اخي. ده انا ساعتها افصل لك بدله انجليزي معتبره. رؤوف بيبعت فهمي بداله للمعلم عنتر عشان يجيب لهم حشيش، وهناك المعلم بيدي لفهمي فلوس عشان يعني كان فاكر انه كلافه كده، بس هو رفض، راح اداله حتة زيادة فوافق. عمره ما اداني حته زياده، هو يفوت لك وانت تفوت لنا، ما دام انت حدق كده انت المسؤول عن التمويل. مدحت بيجيب ست الشقة وفهمي بيكون مستاء جدا من حاجة زي كده، بس هيعرف يستغل اللي حصل ده لصالحه بعدين. مدام لولا. مدام مدينة الازرق ايه اللي جابها هنا؟ ما تفهمنيش غلط، مدام لولا دي ست محترمه جدا، مرات واحد صاحبي وصاحب ابويا الروح بالروح، وقابلتها تحت بايخه شويه، قلت لها تعالي اشرب فنجان شاي وعايز اخش الحمام. فهمي بيلبس البدلة اللي والد رؤوف جابها له حلاوة الخبر، وبيروح يقابل خيرية اللي بتتريق على شكله. بتضحكي على ايه؟ اول ما شفتك بالبدله ما عرفتكش. اهو بعدين بقى سبلت الشعب. بس يا عم مش قصدي الفيديو ده الأصل يا عم. يا دوب ما بتغيرش صاحبها. واشمعنى غيرتك انت؟ قصدك ما بتبصيش غير للمظاهر. وهنا بتكون النهاية بالنسبة لفهمي مع خيرية. انت ازاي تكلمني بالطريقه دي؟ انت نسيت انا مين؟ واحده من بره مش سواقه ومن جوه فاضيه. فهمي وهو بيتمشى في الشارع بالصدفة، يعني شوف الصدف بقى، لقى ثانية في الشارع وهدومها متقطعة، فتستنتج إن أكيد واحد استغلها وبعدين رماها في الشارع. عندك مانع تقعدي معايا هنا؟ هي شقة واحد صاحبي عزيز عليا، مش هيقول لأ. ده انا بتمنى اعيش خدامه تحت رجليك. وبنتأكد إن فهمي شخصيته قوية وقادر على كبح جماح نفسه. بستنى اليوم اللي يجي ويجمعنا بيت واحد. دي بداية مش مشجعة، أنا ظروفي مهببة وأحوالي ما تسمح ليش أفكر في أي حاجة من اللي في دماغي، اتفقنا؟ رؤوف بيجي لفهمي الشقة وبيقول له إن مدحت خطب خيرية أخته. تنساش تبقى تبارك لمدحت، اصله خطب خيريه يا اختي. وهي وافقت؟ ايوه يا سيدي، اصلها تعز الفلوس قوي. رؤوف بتعجبه ثانية وبيتهجم عليها، وفهمي حاول يمنعه ولكنه فشل، وساعتها استسلم للأمر الواقع وبيقف قدام المراية عشان المخرج يوصلك شعور فهمي في اللحظة دي، وتحس إنه اتقسم نصين، نص عايز يحافظ على مبادئه وشرفه، ونص من كتر ما هو اتظلم اتحولت طاقة الغضب عنده لكراهية، وأصبح عايز ينتقم من كل شخص أذاه ومن المجتمع الفاسد كله. فهمي اتسطل بدخان الفساد وعرف إن الضعيف ملوش مكان في المجتمع ده والكل هيدوس عليه. مش كنت تقولي انك مقعدني هنا عشان تبسط اصحابك الاغنياء؟ ازاي تسيبني اعمل فيا كده؟ أنا زيك بالظبط، فوجئت باللي حصل. في حاجز اتبنى بين فهمي وثانية، هي هتتمسك بمبادئها، بينما فهمي خلاص أدرك إن مفيش سبيل غير القوة. لازم يبقى في قوة الناس اللي مرمغونا في التراب. الظروف اللي احنا عايشينها مش هتدينا أكتر من اللي احنا فيه، لازم الأول نغيرها، ساعتها هنقدر نقف قصادهم، يمكن احنا كمان اللي نقدر نمرمغهم في التراب. بس نقطة التحول بجد بتحصل لما والدة فهمي بتتعب وبتكون محتاجة عملية تمنها 500 جنيه، ولأنه معهوش أي حاجة من المبلغ ده راح يستلف من زمايله، لكن كلهم خذلوه. طب ما توديهم مستشفى حكومة، ما يعني لازم مستشفى خاصة، وهي لازم تعمل عملية بسرعة. آسف يا فهمي مش هقدر أعمل لك حاجة. أمه بتموت عشان نشوف واحد من أجمل مشاهد عادل إمام. ازايها دلوقتي؟ ماتت، أسبوع وهي بتموت قدامي وأنا مش قادر أعمل لها حاجة، لكن ورحمة أمي من النهارده أنا مش هقف ساكت.
الظلم بيحول حياة فهمي كلها لظلام، وبيبدأ في رحلة الانتقام. وأول حاجة بيعملها بيبلغ عن المعلم عنتر اللي رؤوف بيجيب منه الحشيش، وهو ده المشهد اللي احنا افتتحنا بيه الفيلم. هتجيب مخدرات منين؟ اطمن، مفيش اكتر من المخدرات في البلد، ولا يهمك، مش انا مسؤول التموين، انا هتصرف. عمل كده عشان يبقى هو المصدر الوحيد لأصحابه، وبكده يعرف يستغلهم ويعمل من وراهم فلوس، خاصة انه بيجيب الحاجة بسعر أقل. ومش بس كده، لا ده كمان هيغش في جودتها. يبقى انت يلزمك هب. هيفرق ايه عن الاصناف التانية يعني يا معلم؟ ما يفرقش كتير، هو في النفسين الاولين بس، لكن بعد الزبون ما ينسطل لو حطيت له حنه في الجوزه مش هيفرق. صحابه بيعجبهم وبيدوله فلوس يشتري لهم. اديني حته هب وحته من الصنف التاني، وانا هعرف اكيف المسائل كويس. وفهم عشان يوسع نشاطه أخد من ثانية سلسلتها الذهب وراح يبيعها عشان يشغل فلوسها، وطبعا ما قالهاش على نوع المشروع. وده يثبت لك إنه فعلا اتغير، عكس أول الفيلم لما رفض ياخد السلسلة في أكتر وقت كان هو محتاجها فيه. وكمان خلى المعلم محروس يوصله بالمعلم الكبير اللي بيصدر له عشان ياخد بسعر الجملة يعتبر. الفلوس بتبدأ تمشي في إيده، بس ثانية بتكتشف حقيقة مصدرها، وإنه بقى بيتاجر في الحشيش. انا لا اول ولا اخر واحد هشتغل في الممنوع، مش خايف على مستقبلك اللي شيت عشانه؟ ولاد الفقر اللي زي ما لهمش مستقبل. انت كده بتأذي الناس. الناس اللي انا ببيع لهم ناس اغنياء، ما تخافش عليهم. فهمي اتغير، حتى تعبيرات وشه وكلامه اختلف. انا يمكن لو كنت عرفت الطريق ده من بدري يمكن كنت اقدر انقذهم من الموت. ما هي المسألة بتبتدي كده في الأول، وبعدين تكبر وتكبر لحد ما توصل لكل الناس. دي مثاليات عبيطه، الحياه بقت فلوس. في ناس ماليه البلد دلوقتي عملت ملايين في سنه ولا اتنين، تفتكري يعملوها بطريق شريف؟ ما كنتش فاكرة انك هتتغير اوام كده. هم اللي اضطروني لكده ثانيه، عشان كده حسبت لهم ان انا لو مشيت في سكتهم هبقى احسن منهم، هبقى سيد سيدهم. ثانية من بعدها تسيب البيت وتمشي، وفهمي بينجح وبيتخرج من الكلية، وصحابه طبعا بيسقطوا، بس بيطلب من كمال زميله انه يشتغل عند والده كمحامي تحت التدريب. ايه يا رؤوف؟ بابا يا سيدي كان ضامن واحد صاحبه في 60,000 جنيه، اكتشف انه ما سددش المبلغ وكمان اعلن افلاسه. وطبعا الباشا لازم يدفع المبلغ لان الضامن غارم. سيب الموضوع ده عليا يا سعاده الباشا. فهمي استغل ذكائه وعن طريق الرشاوي عرف يحل مشكلة والد رؤوف، واخد في المقابل 6000 جنيه. انا معايا مستند يثبت ان فؤاد الشربيني كتب عماره باسم مراته الاسبوع اللي فات ثمنها 150,000 جنيه، وبعد كده اشهر افلاسه. فهمي بدأ يستغل كل حاجة عشان تخدم على مصلحته الشخصية. مدام لولا اللي شافها بتخون جوزها مع مدحت، طلع جوزها هو رفعت بيه اللي بيحشش معاهم. ولما رفعت بيه بيعزموا على حفلة، فهمي بيروح هناك وبيبدأ يكون علاقات مع سياسيين ورجال أعمال، وكمان بياخد مقابل سكوته من مدام لولا. في 13 شقه في وسط البلد هتخليهم الوزاره اللي فيها رفعت بيه، انا ممكن اكون واحد من اللي هتتوزع عليهم الشقه دي، بس انت لو نفسك معانا المساله دي ممكن تنقضي بسهوله. وفعلا أخد الشقة وخلاها مكتب للتوكيلات التجارية عشان يعرف يداري فلوسه المشبوهة، خاصة إن هي زادت قوي يعني لأنه بقى بيتاجر في الأفيون. ومش بس كده، ده بقى هو اللي بيصدر كمان للمعلمين. عندي 2,000 وارد تركيا على 20,000 وهو كذلك. فكان لازم يطلع من الصورة، فخلى عوض اللي من بلدياته يشتغل معاه عشان يبقى هو المسؤول عن الشغل المشبوه ويسلم ويستلم. بس دي مصاريف ياما يا سعاده البيه، مهما صرفت المكسب اكتر. تعرف يعني ايه عضوة مجلس الشعب؟ فهمي وصل للفلوس، بس كان ناقص له مكانة مرموقة وحاجة يتحصن وراها، وده اللي هيحصل عليه بفوزه بعضوية مجلس الشعب. ادي شيك مني ب50,000 جنيه لاهالي القريه عشان يبنوا جامع، وكمان عشان تصلحوا المدرسه. رؤوف بيتزنق في فلوس فبيقرر يبيع شقة الزمالك، وفهمي بيرد له الجميل ويشتريها بأزيد من ثمنها. الشقه دي اعتبرها بتاعتك في اي وقت انت عايزه. ولكن المفاجأة، فهمي بيكتشف إنه مصاب بتليف الكبد، وده نتيجة لإصابته بمرض البلهارسيا واللي أهمل في علاجه. ما خدتش بالهرسيا قبل كده وانت صغير؟ ما كنتش بتنزل في الترعه؟ انت اكيد اخدت بالهرسيا واهملت في علاجها، وعشان كده اثرت على الكبد. واختيار المؤلف للمرض ده بالذات كان عظيم جدا، لأن البلهارسيا إحدى أبرز أسباب انتشارها هي الفقر. وديك شايف إن نزول الترعة اللي يعتبر بمثابة وسيلة ترفيه للأطفال اللي في الأحياء الفقيرة والأرياف، فهي وسيلة ترفيه خطر جدا بسبب الأمراض اللي ممكن تصيب بيها الأطفال دول. وده يوريك إن في علاقة بين الفقر والمرض. أصل معلش يعني أنت لو معاك فلوس أكيد مش هتنزل ترعى، بجانب إن هيبقى عندك القدرة إنك تطمن على صحتك بشكل دوري، وده اللي بيخلي عندك فرصة أكبر لعلاج أي مرض ممكن تصاب بيه لأجل إنك بتكتشفه من بدري. وحتى لو سيبنا الأمراض الجسدية، فبرضه في علاقة بين الفقر
والأمراض النفسية في بحث أصدرته مجلة Nature Human Behavior. لقوا إن الفقر ليه أثر على الإصابة بأمراض زي الاكتئاب واضطراب ما بعد الصدمة والقلق ونقص الانتباه والفصام. وفي مقالة تانية من مجلة ساينس بتقولك إن الفقراء أكثر عرضة للإصابة بأمراض القلق والاكتئاب بنسبة 1.5 إلى 3 مقارنة بالأغنياء. وبص اللي فات ده كله انت ممكن تعكسه برضه على ان المرض ممكن يؤدي الى الفقر لانه بيأثر على تفكيرك. يعني مثلا لو خدنا الاكتئاب والقلق كمثال، فهم بيأثروا على نظرتك لنفسك وتركيزك واستهلاكك بجانب طبعا شغلك، وبالتالي كل ده بيؤدي الى قرارات اقتصادية مشوهة. ودي كلها دراسات وابحاث اتعملت انا بنقلها لك، لكن صعب تلاقي دليل ملموس او انك تعمل علاقة مباشرة بين الاتنين. الحياة ما بتمشيش كده يعني. بس يعني لو اتزنقت قوي وعايز مثال، عندك مجنون حارتكو اهو يا اسطى على اول الشارع، هنروح بعيد ليه؟ المهم نرجع تاني نكمل احداث فيلمنا. وفهمي خلاص مش باقيله حاجة غير انه ينتقم من مدحت وخيرية. واحدة بس عوض هي اللي فضلت طول عمرك منها ولسه عايزها لغاية دلوقتي. مسألة وقت يا عوض، أكيد هتيجي. فهمي بيعرف إن مدحت عامل صفقة موز تمنها $1,000,000، فبيطلب من رفعت بيه إنه يمنع دخولها في مقابل إنه هيديه 100,000 جنيه. وبيحصل فعلا، وبيضطر مدحت إنه يروح يطلب المساعدة من فهمي. أنا لا يمكن أرضى لكم بأي خسارة. احنا عاملين حفلة يوم الخميس الجاي، يا ريت تشرفني، وخيرية كمان نفسها تشوفك. أنا كمان نفسي أشوفها. هناك فهمي بيقابل خيرية واللي بتستقبله بشكل كويس. لا انا زعلانه منك. من أنا ورايح هتشوفوني كتير، أنا خلاص عرفت السكر. عايزاك تخدم مدحت في موضوع الموز، لو ليا معزه عندك. وبعدها مدحت بيروح له تاني ويشوف عمل ايه، والمرة دي فهمي بيديله عرض هو مضطر يقبله. صراحة مدحت ما قدرتش أعمل حاجة، كلهم مزرجنين. أنت قلت لي الشحنة تمنها كام يا مدحت؟ $1,000,000 يا فهمي. أنا مستعد أشتريها منه، أنا هدفع $250,000. وبنلاقي إن مكتوب في الجريدة اللي بيقرأها فهمي تجار الحشيش يرفعون سعر الدولار، وده بيشير لزيادة الطلب على الحشيش لدرجة إنه بيتم شراؤه بالعملة الصعبة، فبيعمل ضغط على الدولار فسعره بيزيد. فهمت شرح الحتة دي؟ قشطة. ما فهمتش؟ كمل عادي، مش مؤثرة في سر الحلقة يعني. المهم إن فهمي بيطلع من الصفقة دي كسبان ماديا فلوس كتير، وكمان معنويا لأنه خسر مدحت وعرف ينتقم منه. أخبار مدحت إيه؟ زفت. الظروف اتغيرت والديون كترت، وطول الليل والنهار خناق هو وخيرية. قال ايه يا سيدي مش عاجباها العيشة دلوقتي؟ لما مدحت حالته المادية بتسوء بتتجه خيرية لإنها تروح لفهمي في محاولة منها للمحافظة على نمط حياتها اللي متعودة عليه بعد ما أصبح مهدد بسبب خسارة مدحت لفلوسه. وهنا بنشوف واحد من أجمل مشاهد الفيلم. لازم اكلمك في التليفون مليون مره علشان اشوفك. عايزك ترقصي. بس كده؟ من عينيا. تغير تعامل خيرية مع فهمي يثبت لك إن النساء دائما ما تنجذب إلى الأشخاص ذو القوة والنفوذ، الشخصيات اللي ليها احترام وتأثير بجانب طبعا الفلوس يعني. ونظرات فهمي في المشهد ده عظيمة جدا، وتعبيرات وشه اللي بتجمع بين الحب والكره، بين استيائه من اللي بيعمله ورغبته في الانتقام لنفسه ورد كرامته واعتباره. فهمي حرفيا يعني جابها تحت رجله، ولما جت ترقص برضه كان بيتفاعل معاها برجله فقط، وده يوريك انه قد ايه بقى بيستحقرها. تعرف انك اتغيرت قوي؟ يعني دلوقتي بقيت عاجبك؟ طول عمرك كنت بتعجبني، بس انا كنت بعمل كده عشان تغير من حياتك. جوازي من مدحت كان مجرد تضييع وقت لحد ما تكون انت كونت نفسك. واختيار زوايا التصوير عظيمة لانها لوحدها قادرة توحيلك بعلو مكانة فهمي وخضوع خيرية ليه. مش كنت بتتمنى اللحظة دي؟ ايوه، بس في حاجة كبيرة قوي واقفة بيني وبينك. اخلاقي ما تسمحليش ان انا اخون واحد صاحبي. طب هو مش ممكن يا عمدة ان خيرية تبقى صادقة فعلا في كلامها؟ الإجابة لأ، لأن خيرية أبرز مثال على الجولد ديجر، وده وصف بيتم إطلاقه على النساء اللي بيبنوا علاقة مع الشخص فقط عشان فلوسه، وبيكونوا غير مهتمين تماما بفكرة الحب أو الانجذاب الصادق ليه. لما شلت صفقة الموز بتراب الفلوس بعتها ملايين، ما كنتش صاحبك؟ ده شغل، والشغل ما فيهوش رحمة. فاحترس يا صاحبي من الجولد ديجر لأنهم بقوا منتشرين قوي في وقتنا هذا. أنا فعلا تعجبني الأخلاق دي، بس تأكد عمري ما هسيبك. أنت مستني حد؟ أصل أنا كنت ندي ميعاد لواحدة صاحبتي تجيلي بعدين دي ما تنزلي. جرس الباب بيرن وفهمي بيتعمد إهانتها وإذلالها. بس هاخدك إزاي؟ نستلم الخدامين طبعا. فهمي التعب بيزداد عليه، وبالرغم إنه معاه فلوس كتير لكنه برضه
ما بقاش عارف ياكل لحمة، وده لأنه ممنوع منها بسبب مرضه. مش فاهم انا ايه فائده الفلوس الكتير والواحد مش عارف ياكل نفسه. انا مش هكرر اللي حصل لامي، امي ماتت قبل ما تتمتع بفلوس ابنها. وتحس إن ده الجزاء الإلهي ليه، يعني بالرغم إنه معاه فلوس لكنه برضه اتحرم من الاستمتاع بيها بسبب إنه جابها بطريقة غير شرعية وبأذية الناس. المهم بيجي الدكتور عشان يطمن عليه. احنا النهارده احسن بكتير، شخصيه عظيمه زي سعادتك احنا كلنا محتاجينها. المهم تاخد بالك من نفسك كويس. الجملة اللي بترن في ودنه وبتخليه يحاول يتطهر وبيقرر يحيد عن المسار اللي كان ماشي فيه. ارمي البضاعة دي كلها في البحر. ليه؟ يؤس نفذ اللي بقول لك عليه. خيرية راحت تبلغ فهمي إنها اتطلقت من مدحت، وهو حرفيا قال لها مش مهتم. مش اتطلقت من مدحت؟ مش دي كانت رغبتك؟ رغبتي أنا؟ ليه؟ يعني كل اللي عملته ده علشانك ملوش تمن؟ عايزة كام؟ نظرات فهمي فيها كسرة لقلبه وانتصار لعزة نفسه، فيها حزن وكبرياء. وحرفيا المشهد ده فكرني بمقولة ابن الجوزي: لو علمت أن لذة قهر الهوى أطيب من نيله لما غلبك. وهي تحسها اختصار لمقولته في كتاب صيد الخواطر لما كان بيقول: وفي قوة قهر الهوى لذة تزيد عن كل لذة، ألا ترى إلى كل مغلوب بالهوى كيف يكون ذليلا لأنه قهر، بخلاف غالب الهوى فإنه يكون قوي القلب عزيزا لأنه قهر. انت سافل منحط، عمر الوقت ما يعلى ابدا. أنا المرة اللي فاتت نزلتك من سلم الخدامين، المرة دي هنزلك من الشباك. فهمي بيحاول يرجع لأصله ولمنطقته اللي كان عايش فيها، وبيقرر إنه يشيل القناع اللي كان لابسه، وده يعني بيظهر في اختيار زاوية التصوير دي. خد يا معلم، اتبع عجل وفرقه على الاهل الحته كلها. اخبار المعلم محروس ايه؟ انا شايف دكانته مقفوله. البوليس كبس عليه وظبطوا عنده مخدرات. بعد عنك الحرام اخرته كده. خد المبلغ ده يا معلم، سدد دي لمراته، ما تقولهاش مين اللي بعده. فهمي بيروح يزور ثانية، والمرة دي بعد ما بقى شخص تاني. حققت كل اللي انا عايزه، بقيت غني مشهور، انتقمت من كل اللي حاولوا يذلوني في يوم من الايام. فهمي أدرك إنه هناك معارك فوزك فيها يعني خسارتك لنفسك. دوست على حاجات كتير، فوزت ده ثانية، فقدت انسان عزيز عليا، فقدت فهمي عبد الهادي. كل الظروف كانت لازم توصلني لكده. وأخيرا بيطلب فهمي إنه يتجوز ثانية. انت عظيمة، في ناس اغنياء كتير ما عندهمش القيم والمبادئ بتوعك. فهمي بمكانته المرموقة دي هيتجوز ثانية الخياطة، الموضوع اللي عوض شخصيا استغربه. ده انت اتغيرت بقى عوض، ده قبل ما تيجي مصر كنت ايه؟ كنت ولا حاجة لغاية انا ما عملتك. نصيحة عوض، اوعى الدنيا تخليك تنسى اصلك. فهمي بيعمل فرح كبير وبيعزم كل البشوات، وبيتفاجئوا إن ثانية هي العروسة، وفي وسط فرحه بتتكتب نهايته. فهمي زي الدخان اللي ملقاش أكسجين كفاية وسط الفساد فمات. عشان تكون النهاية الأمثل لشخصية زي فهمي إنه يموت موتة طبيعية جدا في عز فرحه، عشان يتحقق الجزاء الإلهي ويتحاسب على أفعاله، وتبقى عقوبته على انخراطه في طرق مشبوهة، وإنه بعد كل ده ما استفادش أي حاجة من ثروته. في حاجة يا فهمي؟ لا، الظاهر بس علشان مكان مقفول والدخان كتير. مات فهمي وسط مجموعة من الأشخاص الفاسدين اللي فضلوا قافلين على نفسهم حتى لا يطير الدخان. وبنفهم إن مازال الفساد يملأ الأجواء، بس في الآخر لابد من إننا نتساءل: هل فهمي ضحية ولا مجرم متعمد؟ هل أصبح من الأشرار ولا يستحق التعاطف معاه؟ أسئلة كتير جدا هنجاوب عليها في نهاية الحلقة. بعد ما شفنا سيناريو جيد ومشاهد حوارية قوية بجانب الإخراج الرائع، خلوني أقول لكم إيه هي الاختلافات بين قصة الفيلم والرواية. فهمي في الرواية هو أصلا كان شخص فاسد وحاقد واستغلالي، بيلعب على كل الأطراف عشان يطلع بأكبر مكاسب شخصية ليه. يعني لما اتعرض عليه منصب رفضه، بس يحب قوي إنه يعمل علاقات مع البشوات والمسؤولين. وبالنسبة لثانية، هي ما كانتش شريفة يعني زي ما اتقدمت في الفيلم، وفهمي كان برضه بيستغلها. وحتى خيرية ما كانش بيحبها يعني، بس كان عنده اشتهاء جنسي ليها. فمعظم شخصيات الرواية هم عالم فاسد أصلا، وفهمي بقى على رأسهم. فهو شخصيا أكتر واحد ما يحبش إن الدخان يفوح وحد يعرف حاجة عن الفساد اللي هو بيعمله، وده اللي يخلينا نميل شوية لأن الدخان بيرمز للفساد. وبس كده، دي كانت الرواية، حطها على جنب بقى وخلينا نرجع تاني للفيلم ونروح للأداء التمثيلي. وبالنسبة لي الفيلم ده فيه واحد من أعظم أداءات عادل إمام، وحقيقي الدور ده اداله مساحة كبيرة
لتتويج قدراته التمثيلية في شخصية مركبة وتحمل بعد إنساني كبير زي شخصية فهمي. وعلى فكرة عادل إمام كان متردد جدا في تقديم شخصية فهمي بسبب إنها بتموت في الآخر، وعادل إمام ما بيموتش في أفلامه. فضل متردد حوالي سنة، خاصة إنه هيموت في الآخر، دي كانت قلقاه برضو قوي قوي قوي. وفعلا المؤلف مصطفى محرم كتب 3 نهايات مختلفة واداهم للمخرج، وفي نص الفيلم تراجع عادل إمام عن رأيه وشاف إن الأنسب فعلا هو موت البطل في النهاية. ومن أحسن الحاجات اللي حصلت إن عادل إمام موافق على الفيلم، لأني بشوفه من أفضل الأفلام اللي قدمها، ويكاد يكون حتى الآن هو فيلم المفضل ليه. وعارف إن هلاقي ناس في الكومنتات هتقول لي لا يا عم ده مش أحسن فيلم ليه. أقول لك عادي، دي حاجة طبيعية جدا، الراجل يعني مقدم 126 فيلم، فأكيد الآراء هتبقى مختلفة، خصوصا إنه فعلا قدم أفلام كتير قوية. فعلى أي حال يبقى اكتب لي فيلمك المفضل لعادل إمام تحت في الكومنتات، وممكن نبقى نعمل عنه حلقة في المستقبل. وبس نروح للموسيقى التصويرية لجمال سلامة واللي كانت جيدة، ولو إني برضو بصراحة شايف إن كان بالإمكان أفضل من مكان. وكمان للعلم هي أصلا مستوحاة من موسيقى فيلم الرجل الثاني واللي كان عاملها أندريا رايدر. التصوير بتاع الفيلم كويس لمدير التصوير عصام فريد، مش كل الكادرات كان فيه معنى خفي من وراها يعني، ولكن فعلا في أكتر من كادر كان مميز في الفيلم. هل فهمي يستحق إننا نتعاطف معاه؟ سؤال مهم إننا نتفكر فيه، تحديداً لأن أحداث الفيلم فيها كتير من الواقع اللي بنعيشه حالياً. يعني ما أشبه الليلة بالبارحة مازال يسود الفقر، بل إن كمان الفروقات الطبقية زادت. فالبيئة اللي نشأ فيها فهمي والحياة اللي عاشها في البداية شبه حياة ناس كتير مننا، وده اللي هيخلي إجابة السؤال معقدة شوية. فإحنا هنمشي بوجهتين نظر، هنشوف ليه ممكن نتعاطف معاه وليه ممكن لأ. أولاً اللي هيتبنى فكرة التعاطف مع البطل فهو عنده أسبابه، زي إن فهمي ضحية مجتمع، وإنه في الأساس ما كانش مجرم، بل بالعكس كان بيتحلى بصفات نبيلة ومؤمن بالأخلاق والمبادئ والقانون، حتى دخلوه بيدرسوا في كلية الحقوق يعني. ونظراً للظلم اللي تعرض له والاختلاط بأشخاص أغنياء ذلوه وسحقوه، فقرر إن هو ينتقم منهم مستغلاً طرق غير شرعية، وإنه في الآخر يعني تطهر من السكة اللي هو مشي فيها، وكمان ده مات يوم فرحه وما استمتعش بالفلوس اللي هو عملها والكلام ده كله يعني. على الجانب الآخر اللي هيتبنى فكرة إنه لأ ما يستحقش التعاطف معاه، فهو برضو عنده أسبابه، زي إن فهمي أصبح مجرم وتاجر مخدرات واستغل طرق غير شرعية عشان يكسب فلوسه، وإنه اتعرض لضغط شديد من المجتمع، بس هو في الآخر بقى نسخة من الناس اللي جات عليه أصلا، وكان متطرف في كتير من الأحيان وتعمد إنه يأذي ويذل، وكان بيلاقي متعة في حاجة زي كده. فإجابة السؤال محيرة، وكل واحد ممكن يتبنى وجهة نظر مختلفة. فهستنى رأيكم انتم تحت في التعليقات، كل واحد يكتب رأيه، هل شايف ان فهمي شخصية تستحق اننا نتعاطف معاها ولا لأ؟ بس الشيء الأكيد ان مهما كان اللي تعرض له ما ينفعش يبقى مبرر للي عمله، ما لو كده أي حد فقير يبقى مجرم عادي، اللي هو احنا هنلاقي بالك كلها مجرمين على كده. فالخلاصة الفيلم مراية لمجتمع فاسد بيحول الأخيار لأشرار، وقصة فهمي كانت مثال على ده. بس السؤال اللي ينفع نسأله، هل في علاقة بين الفقر والجريمة؟ والإجابة البيئة فعلا قادرة تكون مؤثرة على فرصة ارتكاب الجريمة. وحتى روبرت ميرتون إحدى رواد علم الاجتماع الحديث واللي كان ليه أيضا مساهمات في علم الإجرام، أزعم إن الناس اللي بتتحرم من فرصة تحقيق النجاح بالطرق التقليدية قد يلجأ البعض منهم إلى الطرق الغير مشروعة والجريمة كوسيلة بديلة لتحقيق أهدافهم، وده في محاولة منهم للحصول على الاحترام والتخلص من الضغط والغضب الناتج عن الفقر والتحيز الاجتماعي. وده لأن فعلا الصراع الطبقي ما بيولدش غير عدوان. وهتلاقي العديد من النظريات اللي ناقشت فكرة إن الفقراء أكثر عرضة لارتكاب الجرائم مقارنة بالأغنياء. طب العلماء دول بيستندوا على إيه في بحثهم؟ يعني من الآخر كده إيه الأسباب يعني؟ عندك اليأس الاقتصادي ومحدودية الوظائف وفرص التعليم، بجانب التأثير النفسي والصحي والعوامل الاجتماعية، ويمكن احنا شفناهم كلهم في أحداث فيلمنا النهاردة، وبالأخص العامل الأخير وهو التمييز وعدم المساواة، لأن فعلا المجتمعات اللي فيها فروقات طبقية كبيرة وعدم مساواة نسبة ارتكاب الجريمة فيها بتكون أعلى. فالخلاصة الفقر حاجة صعبة أوي يا جدعان، لأنه بيخلي الإنسان عايش على الحد الأدنى من كل شيء، وبيسيب صاحبه بالقلق المستمر لأنه مش عارف بكرة هيعيش إزاي، والإحساس بالدونية لأنه بيشوف الناس بتعامله كمواطن درجة تانية،
ممكن لو ما فضلش محافظ على مستواه ينزل درجة تالتة. بجانب فقدان الأمل والاكتئاب، وبيحس إنه مهما بذل من مجهود فهو غير مجدي، غير المعاناة الكبيرة اللي بتواجهها في جانب زي الجواز مثلا. وأصلا صعب إنك تتجوز واحدة من طبقة أعلى منك. وما تدينيش بقى واحدة يا باشا الناس دول مش كده. أقول لك بجد، أنت لو رحت وطلبت بنتهم هيرضوا؟ لا بجد يا اسطى، يعني ما تبقاش من الموهومون في الارض. دوستويفسكي بيقول لك الفقر يجعل الاحداث البسيطه معقده ومؤلمه، الفقر يفقد الانسان هيبته واحترامه، الفقر يجعل الحياه لا تطاق. هتقول لي ايوه يا عمده، يعني طب الدنيا غمقت خالص كده، يعني مفيش حل ولا ايه؟ هقول لك والله يعني لو لقيت قول لي. بهزر، هقول لك على شويه نصايح بس ما تنتظرش مني مسكنات. بصراحه يعني انت بحالتك دي انت مش محتاج مسكنات، انت كده كده ميت يعني. اول حاجه ما تجلدش نفسك، مش ذنبك انك اتولدت فقير، ارضى باللي معاك وخلي عندك طموح وما تقارنش نفسك بحد تاني. دايما قارن نفسك بنفسك واشتغل واسعى وحط قدامك هدف ان ابنك في المستقبل ما يتولدش في نفس الظروف اللي انت اتولدت فيها وما يمرش بنفس التجربة الصعبة اللي انت عشتها. وما تستناش ان المجتمع ينصفك عشان ده مش هيحصل. بس حاول ما تستسلمش وتتعلم وتتطور، لان هو ده سلاحك الحقيقي. وبجد ويمكن دي اهم حاجة، وهي اوعى تقع في المميزات الوهمية زي اللي هو الحمد لله على الفقر والجدعنة. احنا بنرضى، الاغنياء دول ما بيشبعوش، الفقير اكثر سعادة، انما الغني ده تلاقيه عايش في ابتلاءات كتير قوي. يلخ بقى اي آلية دفاع انت بتستخدمها في سبيل تقنع عقلك ان انت احسن، هتلاقي ان ده بيتقلب عليك في الاخر انه يبقى مبرر للكسل والاستسلام. فبجد حاول ما تعملش كده عشان ما تبقاش من الموهومون في الارض. والاهم من اللي فات ده كله انك تحافظ على علاقتك بربنا، وده مش تنظير او حاجة، بس بجد يا اسطى عشان ما تبقاش خسران يعني دنيا واخره. وزي ما قالك افلاطون، الحياه امل، من فقد الامل فقد الحياه. فاوعى بجد يا اسطى تفقد الامل حتى ولو كان 1%، وخلي 99% ايمان بالله انه فعلا قادر على كل شيء. وخليك واثق انك طول ما انت بتسعى رزقك هيجيلك. ولو هتاخد صفات من بطل فيلمنا النهارده فهمي، فعندك الاصرار والمثابره وعزه النفس، بس ما تبقاش زيه وتمشي في طرق غير مشروعه، عشان في الاخر هتاخد جزاتك اذا كان في الدنيا او الاخره. بل بالعكس، خلي هدفك انك تقدم شيء صالح يفيد المجتمع، وما تاذيش حد عشان ما تبقاش نسخه من الناس اللي انت كنت بتكرهها في يوم من الايام. وبس كده. لو هتسالني فهمي كان محتاج ايه، هقول لك المساواة بيه. وبس كده خلصت رحلتنا مع فيلم حتى لا يطير الدخان، ومعاها بتنتهي حلقتنا. واتمنى طبعا اكون قدرت اضيف حاجة جديدة او الفت نظرك لشيء، رسالة، فكرة او وجهة نظر مختلفة. والاهم في الاخر هو رأيكم انتم اللي هستنى تشاركوني بيه تحت في الكومنتات. ولو حبيت الحلقة والكلام وعايزه ينتشر اكتر، اعمل شير للحلقة دي مع صحابك، ولايك واشترك وفعل زر التنبيهات عشان تشوف الحلقات اللي جاية. ولو عايز تعرف عني اكتر هتلاقي لينك انستجرام واكس وفيسبوك تحت في الديسكريبشن، تابعني هناك. وبس كده، كان معاكم محمد عماد، و سلام.